اللهم صل على محمد وآل محمد. وما كانت إلا ساعات وإذا بولد حسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي، فقال يا أمه إني أشم عندك راهية طيبة كأنها راهية جد رسول الله، فقلت نعم إن جدك تحت الكساء، فأقبل الحسن نحو الكساء فقال السلام عليك يا جده يا رسول الله، أتأذن أن ندخل معك تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحبه قد أذنت لك، فدخل معه تحت الكساء، فما كانت إلا ساعات وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي، فقال لي يا أمه إني أشم عندك راهية طيبة كأنها راهية جد رسول الله صلى الله عليه وآله، فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء، فدنا الحسين نحو الكساء فقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختار الله، أتأذن أن نكون معكم تحت الكساء، فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد أذنت لك، فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي وابن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله، فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين، فقال يا فاطمة إني أشم عندك راهية طيبة كأنها راهية أخي وابن أم رسول الله، فقلت نعم هو ما لديك تحت الكساء، فأقبل علي نحو الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن نكون معكم تحت الكساء، قال له عليك السلام يا أخي ويا أبتي وخليفتي وصاحب لواي، قد أذنت لك، فدخل علي تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. أتيت نحو الكساء فقلت السلام عليك يا أبته يا رسول الله، أتأذن لي أن نكون معكم تحت الكساء، قال وعليك السلام يا بنتي ويا باستي قد أذنت لك، فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. برسول الله فترفي الكساء وأما بيديه اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهمتي لهم لهمي ودمهم دمي، يؤلموني ما يؤلمهم ويحزنوني ما يحزنهم، أنا أهر كل من أهار